لاعبين يولوا كيما يدخلوا في الاحتراف يعني الحقيقي، وين ماشي الاحتراف داخل الميدان ولا كي يلحق للميدان، احتراف كي يكون برا، كي يكون في دارو، كي يكون خارج الميدان، لان كي تجي للميدان واش راك دير برا يبان في الميدان. لا لا، اللي يخلصوا بزاف c'est normal يتيريو عليك، c'est normal يتيريو عليك les supporters، يقول لك انت ياك تخلص بزاف وفي ال terrain passe ما ديرهاش، passe في الوقت ما ديرهاش. كاين بزاف les joueurs انا نشوفهم في les plateaux، راه معمره في les plateaux، لازم واش يهضر لازم يلحق. انا باش نجي للبلاطو باش الناس تعجبني راني لابس كرافاطه ولا راني لابس gilet ولا لا لا، انا نجيب le plus كي نهضر هضره تقيس ال jeune هذا، تقيسها وليد ووليد الاخر ووليدي والاخر. ماشي نجي انا باش نعجب الناس نعرف نهضر، لا لا، ناس ما راهيش تهضر باش تروح للمرض، parce que المرض راهو باين، المرض راهو باين، كل واحد يحوس نفسي نفسي. اللي ما يديرش ال buzz في ال terrain، اللي ما داروش في ال terrain ما يديروش في البلاطو. قاعد ال buzz يتندر في ال terrain، ومانيش نهضر انا كي بالك اني نلعب، اني نكمل في la carrière تاعي الحمد لله يا ربي، بصح راني نهضر في حقيقه. الناس ولات تهضر بزاف، لازم هاد الهضرة تولي تتجسد في الخدمه.